اللي كان متوقع انه شركة بلاك شارك انتهت، فاحب اقول لك رجعت ومستمرة بالمنافسة، وهالمرة بتابلت من الفئة الاقتصادية البلاك شارك باد ال SE، بشاشة حجم 10.1 انش نوع LCD وبوزن ال 478 جرام، مع بطارية بحجم 6600 ملي امبير. المعالج من الفئة الاقتصادية الميدياتيك الهيليو جي 85، مع احدث اندرويد الاندرويد 16 بالواجهة الخاصة بالبلاك شارك. واجهزة بلاك شارك مثل ما معروف عليها انه تتميز باستقرار الواجهة وال software. يجي بسماعات stereo speaker، والحلو بهذا التابلت انه يدعم ال SIM card بشريحتين، يعني تقدر تستخدم الانترنت بكل مكان وبكل وقت. الذاكرة 128 ويدعم شريحة SD card. كاميراته 8 ميجا بكسل الخلفية والامامية 5 ميجا بكسل. التابلت موجه للاستخدام الشخصي مثل المشاهدة والدراسة، وقد لا يكون الافضل بعالم التابلتات بصورة عامة، ولكن يعتبر من الافضل بالفئة الاقتصادية من بين المنافسين بالاجهزة اللي ما تتجاوز اسعارها 270 الف. تقدرون تحصلون عليه بضمان ميوزك موبايل بالنقد او الاقساط عن طريق الريان او اقساط مول او جني. السعر مثل ما ذكرنا، وايضا راح يكون وياه عرض توصيل مجاني لمدة يومين، فاذا حاب تعرف سعره بعد هاليومين اكتب اسم التاب بالتعليقات وراح توصلك كل التفاصيل، وموجود توصيل لكل المحافظات.